يسعد لي اوقاتكم حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير وسلامة. اليوم حابة اخذكم معنا على المطعم، جوزي عازمني على الفطور اليوم، اخذنا البنات على الروضة ويلا خلينا نكمل سوا. Hoş bulduk. مثل ما انتم شايفين هون في بوفيه مفتوح، تدفعوا على الشخص وش قد ما بدكم بتعبوا الصحن تبعكم. هون حاطين خضرة، هون سلطة، هون جبنة، هون مثل معلبات جاية، لبنة وفريش كيزو، عسل، شوكولا فيها، هون فواكه. هون كمان في شوربات، هاي شوربة عدس وهي شوربة فروش. هون كمان مربيات حاطين، هون بيض مسلوق، هون معجنات. كمان في شغلات مقلية جاهزة. الصراحة الأكل فاجأني، النكهات كانت كتير متناسقة، التتبيلة طالعة مزبوطة، وكل شي كان معمول بإيد وشغل نظيف. في أطباق حسيت فعلا إني عم اكتشف شي جديد، خصوصا شوربة الدجاج كتير كانت طيبة، التتبيلة تبعها عن جد كانت طيبة. وهذا اللي بحبه بالمغامرات مثل هاي، إني أجرب أكلات جديدة، أكلات لغير دول، أكلات إنه دائما في مفاجآت بتساوي التجربة. هذا اللي عبينا صحن الثاني. وهيك بنكون وصلنا لنهاية مغامرتنا اللذيذة لليوم. هالمكان قدر يجمع بين التنوع، الطعم الطيب، والتجربة يلي بتضل على البال. إذا جربتوه لا تبخلوا علينا برأيكم بالتعليقات، وإذا لسه ما زرتوا صدقوني التجربة بتستاهل، بنصحكم فيه تروحوا عليه، وخاصة بوفيه مفتوح كمان. شكرا لأنكم كنتوا معي بهالرحلة، لا تنسوا اللايك والاشتراك، وخلونا نكمل سوا مشوارنا بنكهات وأماكن جديدة. انطرونا بفيديو جديد بمغامرات جديدة، خليكن معنا لتشوفوا الفيديوهات الجاية.